السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. من هنا القاهرة، من أرض العاصمة، معكم محمود المصري من فريق جي اس ام تول. إن شاء الله النهاردة معانا جهاز ايفون اكس فيه مشكلة في الصوت. العميل أو الفني صاحب المحل جابهولي قال إن عنده مشكلة في الصوت. طبعا مفيش صوت خالص، ولا نغمات ولا صوت تسجيل. يعني لو فتحت الفويس ريكورد زي ما احنا شايفين، فويس مذكرات صوتية، وجيت اضغط ريكورد، مفيش، ما بيبتديش معاه ريكورد. كل ما اضغط ريكورد للاسف مفيش ريكورد. طيب المشكلة دي ممكن تكون بسبب فلاتة من الفلاتات، أم ممكن تكون بسبب مشكلة في دايرة الصوت، ممكن تكون بسبب مشكلة ما بين البوردتين، عدم اتصال جيد أو باد كونتاكت ما بين البوردتين. قبل ما بعمل أي حاجة لازم أجرب فلاتة تانية. طيب أنا علشان أجرب فلاتة تانية ما ينفعش أجرب بفلاتة صيني يا شباب، ما ينفعش للمرة الأولى أو للمرة المليون أجرب بفلاتة صيني. لازم أن يبقى عند حضرتك شاسيه تاني كده، أو جهاز أنت واثق منه شغال كل حاجة بفلاتاته أوريجينال. يعني إيه بفلاتات أوريجينال؟ يعني جهاز فلاتاته ما اتلمستش، تكون 100% سليمة، لا تخضع للشك بنسبة 1/10 إن هي فيها مشكلة. طيب الراجل جاب فلاتة صيني وجرب وركب، وراح للتاجر اللي جابها منه، الجرس مش شغال تاني او الفلاتة مش شغاله. فالراجل قال له كده ايه، عندك مشكله في البورده وادي لحد بتاع صيانه. الراجل الحمد لله مشكورا ما لعبش في الجهاز وجاب لي الجهاز علشان احل له مشكله اي سي صوت. العميل محدد لي، او الفني اللي جاب لي الجهاز محدد لي المشكله، الجهاز فيه مشكله اي سي صوت، يا ريت بعد اذنك تعملها لي. فانا طبعا بجرب الجهاز طبيعي، انا سمعت منه تمام، بدخل على النغمات مفيش اي صوت معايا خالص. مش هعمل اي حاجة، مش هروح اغير اي سي صوت، ولا هفك البوردتين، ولا هروح ناحية البوردة غير لما اجرب فلاتة انا واثق منها. الفلاتة اللي انا واثق منها دي موجودة على شاسيه تاني. خلي بالك ان الفلاته اللي راكبه هنا دي جديده، يعني الجهاز ناقص مسامير زي ما احنا شايفين اهو. مكان الفلاته هنا السوكت جديد، الفلاته دي الراجل غيرها برضو نفس المشكله. طيب نجرب على شاسيه تاني من عندنا، نشوف هل المشكله موجوده ولا المشكله من المذر بورد. طب ما هو جرب، انا ماليش دعوه بتجربته، هو جرب لنفسه وانا كمان بجرب لنفسي علشان ابقى متاكد 100% ان انا ما عنديش مشكله فين، في الفلاتات. بجرب بالشاشه بتاعته. شغلت الجهاز وهشوف هل فعلا الجهاز مش هيجيب صوت ولا هيجيب صوت. طب هل هيجيب صوت جرس تحت ولا فوق
ولا مايك او مش هيجيب التلاتة خالص مع بعض. فكل ده مش هيبان غير لما اجرب. زي ما احنا شايفين الجهاز جاب صوت. زي ما احنا سامعين ده الجرس اللي فوق وده الجرس اللي تحت. يبقى كده دايرة الصوت شغالة مفيش فيها مشكلة. طيب لو فتحنا الفويس مذكرات صوتية وجينا نعمل ريكورد هنلاقي الجهاز بيعمل معانا ريكورد زي ما احنا شايفين كده بدون اي مشاكل. يبقى اذا الفلاتة اللي الراجل جربها للمرة التانية او التالتة بايظة، ودي للاسف مشكله بيقع فيها كتير من الفنيين، ان انت تنزل تدور على فلاته رخيصه تجيبها تركبها فيها مشكله ترجع تغيرها او تشتري غيرها، تعتقد ان المشكله مش من الفلاته، المشكله من البورده، تودي البورده لحد تاني او تبتدي انت تشتغل في البورده، تشتغل في دايره الصوت. طبعا هي دايره الصوت سليمه فانت بتعمل فيها ايه؟ فانت بتبوظ مش بتصلح. هوب بوظت دايره الصوت، هوب الجهاز مش عاوز يجيب صوت، طب اسخن مش عارف فين، طب ارفع ايه، طب اغير ايه، الجهاز فصل منك ودخلت في مشكله كبيره، مع ان الجهاز ما كانش محتاج صيانه، كان محتاج تغيير فلاتة. يعني المشكله مش من البورده، المشكله من فلاتة من الفلاتات بتعلق معاك. يعني مش عارف، الموضوع سهل وبسيط والراجل مقتنع مليون في المية ان المشكله ان المشكله من البورده. طيب يبقى حضرتك مطلوب منك ايه في الفيديو ده؟ حضرتك مطلوب منك ان انت ما تستعجلش ما تستعجلش ما تستعجلش في التشخيص. جرب براحتك، جرب بحاجات انت متأكد منها او بقطع غيار انت متأكد منها مليون في المية. جرب بقطع غيار متأكد منها يعني بدون نسبة شك. انت عارف ان الشاشة دي شغالة تبقى هي شغالة، انت عارف ان الشاسيه ده سليم او الجرس ده سليم او الفلاتة دي سليمة او الكاميرا دي سليمة، تمام. ما جربش بقطع غيار صيني وتعمل بيها تيست غير لما انت تكون متأكد. طيب جه الراجل غير فلات اهو زي ما احنا شفنا وبرضه ما بلا اي نتيجة. هقول له دلوقتي يروح غير فلاتة اصلية وهو له الجهاز شغال، واقول له انا فضحتك وعملت فيديو وما رضيتش اقول اسمك. هو لما يشوف الفيديو هيضحك وهيعرف نفسه. اشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوش تعملوا لايك وشير ان شاء الله. لما نوصل 10000 واحد على القناه مشتركين عاملين لكم مفاجاه هنقول عليها بعدين. كان معكم محمود المصري من فريق GSM تول.